باسم الآب والابن والروح القدس إله واحد أمين. أحبائي في مصر وفي كل العالم، أحبائي الأقباط الكنيسة القبطية الغالية، كل سنة وأنتم طيبين، كل سنة وقداس البابا تودروس الثاني طيب، والكنيسة فرحانة بقيامة المسيح وفرحانة أيضا بالتفكير في القيامة والأبدية والحياة الجميلة مع ربنا يسوع. كل سنة ومصرنا الغالية محفوظة في اسم ربنا يسوع، كل سنة ومصر محاطة بكل الملائكة والقديسين ومحمية، وربنا يحافظ عليكم جميعا. كل سنة وانتم جميعا طيبين.